اذا قلنا هاد لو فابور ما كيبقاش سو فورم دو غاز، وانما فاش تيتشكلوا لي نياج في داخل النياج، هذاك القطرات ديال الماء تيتحول، هذاك البخار كيتحول الى قطرات الماء. دونك عندنا هنا باساج من الحاله الغازيه الى الحاله السائله، هي تكاتف، كوندونساسيون. كوندونساسيون دونك كوندونساسيون هي لو نيميرو 1. من بعد شنو كيوقع لهاد قطرات المياه اللي كاينه في لي نياج؟ كتهبط اولا كتساقط اما على شكل مياه يعني لا بلوي، اولا على شكل ثلوج يعني كتهبط اما على شكل حاله سائله اولا على شكل حاله صلبه فيما يخص الثلوج. دونك تساقط يعني كتساقط لينا كتسمى بريسيبيتاسيون. بريسيبيتاسيون دونك هي لو نيميرو 2. نيميرو 2. من بعد هاد المياه اللي تساقطات شنو كيوقع لها؟ كيوقع لها غويسيلمون. غويسيلمون يعني كتكون واحد قنوات اولا مجاري اللي كتتجه نحو البحر. اذا لاحظتوا هنا لو سيكل ولات فيغمي، يعني داك الماء اللي تبخر وتكاتف ومن بعد ساقط كيهبط عاوتاني كيرجع لينا الى لا سورس انيسيال ديالو اللي هو في هذه الحاله هو البحر. اذا بالنسبه للربعه قلنا غويسيلمون دونك سي لو نيميرو 4. وماشي كاع المياه اللي كتساقط انها كتمشي في مجاري للبحر، وانما كاينه مياه اللي كتدخل الى الطبقات الداخليه للارض كتسمى انفلتراسيون. انفلتراسيون هي باش كيتزودوا الطبقات الداخليه للارض بالماء. دونك انفلتراسيون سي لو نيميرو 5. Question 2. Choisis la bonne réponse. Dans la nature, l'eau ne s'évapore que sur les mers. يعني واش في الطبيعة الماء ما كيتبخرش إلا في البحار؟ خطأ. دونك كاين لي مير، كاين لي ريفيير الأنهار، كاين لي لاك الوديان، كاين يعني فين ما كان عندنا الماء وكانت الحرارة مرتفعة كيوقع لينا vaporisation. B. Donc A c'est faux. D. Il y a toujours de la vapeur d'eau dans l'atmosphère? Oui. Toujours il y a de la vapeur d'eau dans l'atmosphère. Donc vrai. C. L'eau ne disparaît pas au cours de son cycle naturel? Oui. دونك الماء ما كيختفيش au cours de son cycle naturel خلال الدورة الطبيعية ديالو. كما لاحظنا انه كيتغير غير الحالة ديالو من السائلة للغازية، من الغازية للسائلة، من السائلة للصلبة اولا السائلة نفسها. اذا ما كيختفيش سيكل كترجع فيغمي. دونك فغي سي فغي. 3. La question 3. Attribue à chaque numéro dans le texte le mot qui vient parmi les mots suivants. Donc عطينا هنا واحد لو تكست وداخل لو تكست عطينا دي نيميرو هما فراغات 1 2 3 4 5 وعطينا دي مو بهاد لي مو باش غادي نعمرو هاد الفراغات. دونك عندنا ستاسيون ديبوراسيون. ستاسيون ديبوراسيون يعني هما لي ستاسيون فين كنعالجو المياه، محطات معالجة المياه. ناب فرياتيك. ناب فرياتيك نقدروا نقولوا هما الطبقات الجوفية للأرض، الطبقات الجوفية للأرض الداخلية للأرض. إيغو هما المجاري. ريفيير لي ريفيير هما الأنهار. بوتابل يعني لو بوتابل هو الماء الصالح للشرب. لو ديستريبيي او روبيني اي ميمكنش نعمر حتى نكمل لا فراز باش نشوف شنو بغاو يقولوا. لو ديستريبيي او روبيني اي on peut donc la boire. دونك غتكون عندنا بوتابل او سي
1 سي بوتابل لو بوتابل دونك بوتابل هي فين غنكتب بلاصة لو نيميرو 1. L'eau distribuée au robinet est potable, on peut donc la boire. Elle est produite ملي كيجينا هاد الماء elle est produite elle كتعود على l'eau parce que l'eau est féminin. Elle est produite à partir de l'eau des ملي كيجي هاد الماء تيجينا من des nappes phréatiques يعني كيجينا من المياه الجوفية دونك هادي نقدروا نديروها هي جوج ou des quoi او دي ريفيير يعني كيجينا من المياه الجوفيه اولا الانهار دونك هادي نقدروا نديروها 3 ولا نقدروا نقلبوهم ماشي مشكل حيت عندنا او en utilisant cette eau nous la polluons avec divers déchets يعني منين كنستعملوا حنا هاد المياه اللي جايانا من الطبقات الداخليه للارض اولا الجوفيه والانهار راه حنا كنديروا ليه لا بوليسيون يعني كنوسخوه. les eaux usées sont collectées dans les المياه اللي كنستعملوا انها كتمشينا مثلا في الروبيني الا حليت الروبيني داك الماء فين كيمشي اولا الماء ديال الدوش مثلا فين كيمشي في دي زيغو c'est-à-dire المجاري دونك هذه نعطيوها 4. avant de rendre cette eau à la nature il faut éliminer autant que possible ces déchets يعني هاد المياه اللي تستعملنا دونك غتكون مياه اللي هي متسخه كتجمع لنا في المجاري لي زيغو ومن بعد قبل ما نعاودو نخرجوا هاد المياه للطبيعه نعاودو نستعملوها il faut éliminer autant que possible ces déchets يعني خصنا نعالجوها من لي ديشي سي لو رول دي شكون اللي كيدير نلعب لنا هاد الدور سي لو رول دي ستاسيون ديبوراسيون دونك 5 غتكون هي ستاسيون ديبوراسيون